Good morning families and doggies، صباح الخير. لقيتوني يلاه فقت دابا families، باقي البلايصه ديالي كنعس هنايا باش نبقى en face مع بالليل كنشوف ال view. واحد السيد كيصلح دابا الشنيوله الصباح، فيق في الليل كنبقى نشوف ال view. ودابا families لقيتوني غادي نوض ندير واحد ال breakfast، افطار صباحي عالمي families. Let's go families. Voilà families، اول حاجة كنحتاجو مقايله. ما كتخرجش. البارح الاخرى لصقات لي شوية كبيره. Mais دابا نجرب الصغير. Some olive oil. I don't know if this is a copyright. القرآن is good في الدار، ماشي عليا انا. Put some eggs. اللهم صل على سيدنا محمد. Put some cheese. Voilà families، omelette ديالنا is ready. احسن افطار في العالم هو تفطر بالبيض. كوش ليا ماكله بلديه ولا املو زيت العود، بيضة bro، بيضة broskies، eggs 4 eggs، 3 4 eggs enough. فيهم تقريبا شي 30 حتى 35 غرام ديال البروتين، 3 4 البيضات. That's it. What else؟ كدير دابا زيت العود. هذا هو ال secret. Put good some of oil. Let's put cumin. الدراري الصغار كي باغيين يعوموا في piscine مثال كيديروا لي l'entretien رشهم الصباح. انا براسي كنت باغي نمشي نعوم، mais الا حلوا في العشية غنمشي نعوم في ال pause. Put some cumin. Cumin, not cumin. Put some cumin families. That's it. Here is my cup of tea. All ready. Hell yeah, families. Hell yeah, families. Hell yeah, families. Omelette. Voilà families، كنبداو بزنك. زنك على معدة فارغة. الله راسم دجاجة families. زنك. كنتبعو هاد الخلطة السحرية. هاد الخلطة صعيب تعرف شناهي. Look. هادشي families على الريق. هذا خروب مطحون ونبق، تيعاونك في ال digest، في الهضم العيبات. تماتعوا معايا تشوفوني باش كنفطر. عيش ليا الحياة اخويا، عيش. ولا هذا هو يوتيوب families. الا ما كنتيش غتبارطاجي ال life ديالك، باش انت غدير يوتيوب وغتدوكيمونتي الحياة ديالك وغتوثقلاش، الا كنتيش ما غتوثقهاش كما هي، هذه هي المصداقية مع المشاهدين، شي الموضوعية والمصداقيه. لاميفا كيفاش كيعيش الحياة البسيطة ديالو. Voilà families، one zinc، probiotic، prebiotic، هاد الخلطة ديال pre probiotics natural. دابا الافطار. Voilà families، eggs down. دابا واحد مويس واش باغي نقطع بيه avocat، باش نقطعو هاد avocat ونجيو families. صافي. اي باري lightweight. ضروري يا families some fats، واحسن fats هي ديال ال avocat. Families avocat كناكلها هكا ما نطحنهاش، حيت normally ال avocat ما تطحنش، كدار في les salades ولا كتاكلها بمعلقه مع العسل الا كان عندك شي عسل مزيان. يا تديروا لي l'entretien piscine. Avocado down. شوية ديال العنب families، sugar، لان families ما كنبغيش ناكل السكر على الصباح، انا بغا نخلوه later، لان ملي كتكون يلاه فيق sorry. علاش خصك تجنب السكر في الصباح؟ اتاي حلو، اي حلاوة في الصباح خصك تجنبها. علاش؟ ملي كتكون يلاه فيق تيكون الانسولين down، تيكون الهرمون ديال الكورتيزول طالع، والانسولين الكورتيزول تيهبط شي كيهبط شي. Donc انت ملي كتاكل السكر فعشان واحد الانسولين كيدير spike كيضرب في الصداع. Donc من الاحسن غير قصي protein and fats، دهون، بروتينات، بيض، avocat، السكر بلاش. واخا راه الخبز عبارة عن سكر و خروب والنبك تا هو السكر، ما يتجنب السكر. و voilà families، هذا هو الروتين ديال لاميفا. دابا غنتحركو la salle، we gonna push work some back and shoulders. تلاقاو families. Families and doggies. دابا غتكون تقريبا شي 6 ولا 7 ديال العشية، الغروب déjà. يلا غندير ندير واحد pause، وبغينا نضربو بكم جولة صراحة في ال residencia، ولكن بانوا لي الناس. Let's discover ما كاين حتى واحد في الدار. الدار دارو لازانيا. Oh my God bro، لازانيا family صوبات اختي، ولكن ما باغيش ناكلها دابا، حيت لازانيا اما خصك تعشى بها، فهمتي، الغدا ولا ماشي ديال 7 8، ماشي ديال ال goûter. انا families déjà قلتها لكم، ال goûter كتعجبني شي لعيبة بحال هكا، شي مسمنه بالخليع، شي ميلفوي، شي pain suisse بحال هكا، داكشي ديال الفطور الايطالي والفرنسي ديال الصباح كنبغيه انا في ال goûter، ما عرفتش علاش. وفطور نتوما عارفين، omelette، avocat، شي حاجة protein، fat، شوية ديال ال carbs. اما الفطور الايطالي والفرنسي سبحان الله كنبغيها انا في ال goûter، تنبغي ندير goûter نص نص طاليان شي لعبه، وتكون معها شي مسيمنه ديال الخليع، شي لعيبة مثلا ديال كيفاش نشرحها لكم، فكرتوني والله الا غادي كاينه وغنسخنها دابا، والله يلاه تفكرتو. شي مسيمنه ديال الخليع ولا pain suisse اولا ميلفوي، هادو هما ال top تري عندي انا. ونكون مريح في شي قهيوه مع livre de Marx. Voilà. اما برا families يامات يعني في ال traveling راه نتوما عارفين الغروب راه ال sunset ما كنزقلوش. هيا families ال residencia مع التوقيت اللي قلت لكم كيكونوا فيها اغلبية غير الدراري الصغار، ولكن راه واحد le calme واحد راه ما يمكنش. هاي families اي مع انا كنصور مع جاي الوالده. هذا donc families نتلاقاو. Cheers.